انت عادي جدا رحت، وعادي جدا كنت خطير، وعادي جدا عرفت تروح وتقدم خطوره عليهم. فانت ليه ما عملتش ده من الاول يا سيدي؟ مش بقول لك افتح خطوطك وافتح والعب 4 ورا، عادي العب الخمسه بتاعتك، ولكن انا كنت عايز اشوف عمق هجومي شويه، نفس العمق الهجومي اللي كان موجود في ماتش كوت ديفوار. باين قوي ان اللعيبه خايفه جدا، خايفه جدا لدرجه ان فعلا دي بقت عقده يا جماعه. السنغال مش عقده ماتشات بس وان هي بتكسبك وعارفه ازاي تكسبك، هي عقده عشان لعيبتك بتنزل قدامها خايفه. بعد كل الموتيفيشن اللي بياخدوه من على السوشيال ميديا، عادي جدا انت نزلت. هاني ما كانش قادر يقف على رجليه، هاني قدم ماتش سيء جدا هو وياسر. جابها اليمين دي كانت مصيبه سودة عندنا. والشناوي خلاص بقى، يعني الشناوي ده يا جماعه احنا بنقول القصه دي كهلاويه بنقولها بقالنا سنتين. ده بعض من لقطات الشناوي، فكره ان انت كرة تبقى ماشيه كده زاحفه وانت مش شايفها ومش عارف تنط عليها، ده متوقع وداخل فينا جوان ياما بالطريقه دي عادي. ماتش مع الاسف انا مش هقدر اقول لك ان دي امكانياتنا وان ده اخر اخرنا، عشان ده مش اخر اخرنا يا جماعه. اخر اخرنا هو ماتش الكوت ديفوار، ده بجد اخر اخرنا، وانت لما جبت اخر اخرك عرفت تكسب عادي. انما ده انت بس عملت كل اللي عملته انك نزلت بنفس التشكيله، ولا لعبت نفس اللعب زي ما قلت، ولا نفس الشوط. اول شوط ليك في الدقيقه 83 يا مؤمن. اصل الناس بتقول لك الدفاع بتاعنا كان صلب، اعمل ايه بالدفاع طالما ما بقاش فيه هجوم؟ ماشي دفاعي كان جامد والسنغال ما راحتش بولا فرصه وكل الكلام ده، بس ده بيحصل ليه؟ عشان انا ما عنديش هجوم اصلا. يعني الكوت ديفوار ممكن كانت تبقى اخطر عشان انت بتهاجم فعلا، انما هنا انت بتدافع بس. طب انا استفدت ايه؟